حتى انا راه بحال كنت كنسمع هضره على الموقع ديال Canva وكنقول بنادم راه كيهضر على Canva. Alors كاين Photoshop، كاين Illustrator ديال ال design، يعني vraiment les designers ديال بصح خصو يخدم Photoshop، Illustrator، ماشي ب Canva. ولكن واحد النهار وانا خدام في Merch by Amazon كنصاوب تيشيرتات، قلت مع راسي والله تنجرب هذا ال site ديال Canva ونخدم ديزاينات به، نشوف نجرب زعما واش بصح غيخدم لي في ال domaine ونجيب به فلوس كذا هادي في الديزاينات، ولا داكشي راه ما خدامش بصح. وخليني نقول لك اخاي، وحق الله العظيم نهار بديت كنخدم به، vraiment الطريقة الخدمة ديالي في Merch by Amazon و print on demand تبدلات carrément. ملي كتجي تخدم في ال domaine ديال التيشيرت، خاص vraiment ال design تكون كتصاوبو بطريقة سريعة بزاف، يعني vraiment ما تعطلش في ال design. علاش؟ باش كتخدم بزاف ديزاينات وتطلع لحد انك كتبيع. هنا في Merch by Amazon في ال compte ديالي شتي هاد التيشيرت هذا، standard t-shirt، ال design اللي صاوبته ب Canva، قسما بالله العظيم تباع لي 2081 مره. الارباح اللي جبت به 4990 دولار، اللي هي 5 ديال المليون. كنقول لك 5 المليون ب design صاوبته في ال site ديال Canva اللي ما خداليش vraiment الوقت. ال design هو هذا اللي كتشوف معايا، داير له الثمن ديالو حاليا 19.99 دولار، alors que كاين بزاف اللي كيخدموا Photoshop، Illustrator و designers واعرين بجد كيضيعوا مع شحال ديال الوقت في ال design و finalement ما كيبيعوش. هنا عندكم هذه الفكرة هذه راه دايرة ترند اليوم في امازون وفي Etsy bien sûr et cetera ديال Thanksgiving. ال design هو عبارة على texte زائد image او زائد جرافيك، ساهل بزاف تصاوب بحالو، بزاف les variations في ال site ديال Canva. تفرج معايا، كنمشيو ل Canva، كنكتبوا فيها shirt، كنكليكيو على search، كيطلعوا لينا ديزاينات ولا templates اللي déjà واجدين ديال ديزاينات اللي ناضيين بجد ومطلوبين. كناخذ مثلا هذه هنايا، نكليكي عليها، من بعد كتكليكي على customize this template، كيخرج لك ال design واجد، فهمتي؟ يمكن لك تشونجي فيه ال texte، دير فيه اللي بغيتي. Donc غادي نجي للسطر الاول، غادي نكليكي عليه double click وغادي نحط فيه داكشي اللي مكتوب في التيشيرت اللي هو I love stuffing، والسطر الثاني نديرو فيه the turkey. بالنسبة لل texte الثالث نمسحو، هذيك love غادي نعوضوها بقلب، نديرو espace ونخليو فراغ. من بعد كنمشيو ل element، كنقلبوا على تركي، غيخرجوا لكم بزاف les illustrations، كتختاروا اللي بغيتو فيهم. كتقدر غير تكليكي على هذه بحال هكا وكتدخل automatiquement لل design ديالك. Donc في هذه الحالة اختارينا حنايا هذه، غادي نمشيو نمسحو داك ال texte الاخر كامل اللي كاين لتحت، نقدروا نمسحو the turkey باش نهبطوها لتحت ونديروا l'illustration ديالنا في الوسط على هذا الشكل. من بعد مشيت ل element، قلبت على heart distressed، يعني فيه l'effet ديال distress، وكنكليكي مثلا على هذه. كتقدر تبدل اللون ديالها، تردو بيض على هذا الشكل هذا، تصغرها بحال هكا وتحط I love اولا داك القلب هنايا وتصور معايا بحال هكا، كتكون ساليتي ال design ديالك بطريقة اللي هي سريعه، لان Canva كتوفر كل شيء في ال site ديالها في حد ذاته بلا ما تضيع الوقت في جهة اخرى ولا ترسم ولا هذه ولا هذه. وانا بالرجوله كنظن بان Canva والطريقة ديال الخدمة فيها وكل شيء pratique بجد بالنسبة لل print on demand، لان دابا c'est vrai كاين ال AI، كاين ChatGPT، كاين Ideogram، كاين بزاف ديال اللعيبات design، فهمتي؟ Sauf que مازال واخا هكذاك ديزاينات اللي كيتصايبوا باليد في Canva كيكونوا simples بحال الشكل اللي وريتك دابا، كيكونوا vraiment easy تصاوبوا، يعني ما يضيعولكش الوقت بزاف باش تصاوبهم، mais plus que ça encore مطلوبين وكيتباعوا بزاف. وهادشي كنقول لك انا مجربو زعما، ماشي ما مجربوش. هاد النوع ديال الديزاينات بحال اللي صاوبنا دابا كيتباع دغيا دغيا في امازون، في Etsy، في print on demand كامل. لاحظ معايا، ال design ناضي بجد، ساهل، en même temps مطلوب، كيتباع كيما قلت لك، وصايبتيه vite fait. كتمشي تاخذ داك العنوان ديالو كتحطو في ال title ديالك، تقدر دير Thanksgiving مثلا هنايا، علاش لا، وكتدخل design ديالك tranquille، فهمتيني؟ شوف اصاحبي، شوف شوف شو على ديزاينات كيفاش دايرين الصاد. عرفتي هاد الديزاينات يتباعوا طيارة في امازون، ديزاينات واعرين، vraiment واعرين، فهمتي؟ كتدخل شنو كيبقى لك؟ كتشونجي غير الكتابه، تكتب شنو ما بغيتي، layout كيتابليكا automatiquement sous forme ديال دوائر كما شفتي، اختاروا فيهم بوليس ناضيه، style ناضي، المهم كلشي واعر، design يجي ناضي بجد، فهمتيني؟ وهاد اللعيبة كما قلت لك فاش غتفيدك انت؟ C'est que normalement واحد Photoshop ملي كيبغي يخدم ولا Illustrator واحد design ديال تيشيرت يبغي يبيعو، كيخص déjà ال vocabulaire ديال ال design ديالو يكون عامر في راسو، يعني déjà شاف ديزاينات كيتانسبيرا كذا باش كيخرج design. Sauf que ملي كتخدم في Canva كيكون عندك déjà design inspiration قدامك، كتشوف ديزاينات، ستيلات ديال ديزاينات بزاف، il suffit انك ديك الساعة كتابليكي الفكرة او داك ال niche، الفكرة اللي لقيتيها كتابليكيها على داك ال design. Donc كتوفر عليك الوقت و même temps كتطلع لك qualité ديال الافكار ديالك ولا ديال ال créativité ديالك. وهنا غير شوف معايا les exemples اللي كاينين هنا ديال الديزاينات، تفرج معايا ال distress ولا الجرانج اللي كاين هنا، l'effet ديالو كيفاش داير، شوف هذا عاوتاني كيفاش داير، فهمتيني؟ عطا الله افكار واعرين بزاف. شو هذا عاوتاني، فهمتي؟ كتشونجي ال texte بالفكرة ديالك، ça dépend على حسب ال niche اللي باغي تخدم عليه. كطلع design ناضي بزاف. Sûrement غيكونوا بانوا لكم تيشيرتات best sellers في امازون بحال هذا ال style هذا اللي كانوا معروفين في Pinterest كذا، داروهم في Canva، بداو كيتباعوا بزايد في امازون كذا، فهمتيني؟ راه منا الاصل ديالهم، بنادم اللي خدام بهم من هنايا، كيشونجي غير l'illustration، كيشونجي ال texte وكيخدم ديزاينات بحال هادو vintage عاوتاني ناضيين بزاف، تابليكيهم على بزاف ديال ال niches اللي كاينين في امازون. كتكليكي على customize، كتكتب الفكرة ديالك كيف ما بغات تكون، كتحطها، automatiquement كتابليكا، فهمتي؟ L'illustration كتمسحها، كتقدر تجي تجيب illustration ديال مثلا dog الا كان ال niche ديالك ديال الكلاب ولا شي حاجه. وانت ولا انت اللي كتفرج فيا تقدر تكون déjà خدام في امازون، كتجيب الفلوس، فهمتيني؟ كتربح. انا نوريك واحد l'exemple دابا قدامك، غادي تعرف بان راه هادشي اللي كنقول لك راه بصح، فهمتيني؟ Simple exemple، هاد ال design هذا ديال coquette، هذا دار ترند بزايد وراه مازال داير trend récemment زعما في ال print on demand ديال هاد les rubans بحال هادو ب style watercolor. الا دخلتي لامازون قلبتي عليهم غتلقى بزايد، فهمتي؟ بزاف les best sellers ولاو كيتباعوا بزاف. ها هما قدامك كتشوف بحال هادو، شتي؟ كيتباعوا vraiment بزاف. راه ملي كتدخل ل Canva كتلقاهم واجدين، كتشونجي غير ال texte، كدير design كيف ما بغيتي. نفترضوا ما بغيتيش هادو نتايا كاع، مسحهم اسيدي، صاوب ال design ديالك مثلا ناضي هو هذا ال texte، ديك la phrase ولا peu importe. دخل Elements، كتب فيها coquette، دخل ال graphique، see all، تفرج معايا صاحبي، شوف شحال ديال les éléments هنا، انواع والاشكال، فهمتيني؟ ناخذ مثلا هذا، تقدر تاخذ هذا ال style كذلك، فهمتيني؟ المهم عطا الله ما يدار، تاخذ les éléments بحال هكا كيجيو ناضيين في ال design ومطلوب، هادشي هذا كيتباع، فهمتي؟ Vite fait. Donc sincèrement انا في بلاصتك يعني كنت كنخدم في Photoshop Illustrator. النهار الاول كنت كنخدم Photoshop Illustrator، sauf que من une fois جربت Canva، الخدمة فيه في print on demand، vraiment ما بقيتش كنخدم Photoshop Illustrator carrément، ما كندخلش ليهم. علاش؟ لان كنصاوب ديزاينات طيارة vite fait، ما كنضيعش الوقت، واللي كيتباعوا بزاف، و plus que ça les éléments كاملين كاينين، ال graphique، l'illustration، كاع الانواع والستيلات اللي باغي، فهمتي؟ كلشي كاين في Canva في حد ذاته، وواحد المختصر كبير بزاف، فهمتيني؟ و plus que ça كيتباع داكشي. Donc انا نصيحتي ليك، واخا هادشي ديال ال AI كذا، واخا ال AI اصلا بدا كيبان style ديالها كيطغى، فهمتيني؟ دابا حاليا انا je préfère نخدم design، يعني ça dépend على حسب ال design bien sûr. كاينين ديزاينات بحال هادو اللي وريتك دابا عاد، من الاحسن تخدمهم في Canva وما تخدمهمش في ال AI، وكاينين ديزاينات عاوتاني اللي vaut mieux انك تخدمهم بال AI وما تخدمهمش ب Canva ولا Photoshop et cetera، فهمتي؟ هادشي كامل حنا كنهضروا على ال domaine. ال domaine خصو السرعه، خصو ال qualité، وخصو حاجة اللي déjà عندها ال preuve انها مطلوبه وكتباع. وهاد الديزاينات راه فهمتي بالتجربة كنقولها لك، طحان اخي، فهمتيني؟ Donc ما تنساش تقول لي في commentaire، انت ولا انت اللي كتفرج فيا، واش سبق لك خدمتي في Canva؟ تلاقاو في الدرس الجاي. كان معكم حمزة BHM، تهلا.